بنات، منو تكول انو دشداشة البيت لازم تكون بسيطة زيادة عن اللزوم؟ اليوم جبتلكم فصالات تخبل تجمع بين الراحة والشياكة، خصيصا للبيت. تفصيل مرتب، خياطة عراقية أصيلة، وتطريز ناعم يخليج تحبين لبستج طول اليوم. القصات بسيطة بس مدروسة حتى تبرز جمال الجسم وتخليج مرتاحة بكل حركة، وتناسب كل الأعمار من الصغار للكبار، وكل وحدة تحب تلبس بإحساس وأناقة حتى وهي بالبيت. جربنا ندمج الراحة مع لمسة تطعيم خفيف حتى تطلع النتيجة فخمة بس ناعمة، وشغلنا ما مكرر، كل موديل وياه فكرة جديدة وإله ذوق خاص. فلا تفوتين الفيديو للنهاية، واختاري الموديل اللي يليق بجو بيتك ويعجب ذوقك. اشتركي بقناة فصالك علينا، لأن كل يوم عدنا موديلات جديدة من فصالات البيت للعيد وللخروج. وسوي like وكتبي لنا بالكومنتات، تحبين الفصال الطويل لو القصير؟ وشنو الموديل اللي يناسبك أكثر؟